يا مشحر يا جرالي، تعوا تعوا شوفوا حالتي حالة، 40 ولد تركوني فلوا، بعد في عندي هذا الحمار يا علي بدي يتركني وروح على امريكا. يا عمي بلكي ضاعت بامريكا يا علي، شو بدك بالروحة؟ يا شو بدي اعمل هون؟ ما فيش شغل هون، اشتغل كل اللي ورا يا عمي، يا بلا ما صارش بدي اعمل هالبلد. والله معك حتجيب لك روح اسراء يا علي. طب انت بتعرفي انجليزي؟ راح امريكا بتعرفي انجليزي؟ ما انا ابنك علي الكبار، انا شاطر كثير بالانجليزي يا امي. ايه انا عندي موسوعة فكرية على قد يا امي، بيقولوا لها encyclopedia. شو اسمها؟ encyclopedia يا امي. اسمها encyclopedia؟ ايه encyclopedia. انسى الروحه وخليك هون احسن ما تضيع. انا عم بقول لك لا امي هي قد ما الموسوعة بتيجي كبيرة فيك تحفظها كلها، بتنسى على طول. مش مصدق يا امي؟ لا والله. اعملي لي توست. اشعاب بعمل لك توست؟ لا توست توست امي، توست امتحان. توست امتحان؟ امتحان توست. مشحرين هلا انت مفكر ان التوست يعني امتحان؟ توست امتحان. ورايح مقبور على امريكا؟ لا. كفك كف بيعمل ليش بقول توست يا؟ لا test test يا test، بيقولوا test. اسمه test، عملت test يا 30 سنة قاعدين حد ال uniform ما حفظت لك ولا كلمة. عملت يا مشحرين ما بنعرف غير ثلاث اربع كلمات علمونا اياها، ما بتعرفها؟ عملت test. بنعمل لك test، خلصنا. عملت test. لا اعطيني جملة فيها انضر. كان انضر بن شداد. يا مشحر شو عندك؟ لك اندر اندر اندر، وقت تجي الاساف علينا هم بجنوب لنا اندر، ننزل تحت الارض اندر اندر تحت تحت اندر. كان قتل بالوادي تحت اندر بن شداد يا عمي. اسمه مشحرين انا، انت ما معك خبر بشيء من شيء. غلط. بتعرف شو يعني past؟ اعطينا شي كلمة فيها past. past؟ past. انا قبل ما ظهرت من بيتنا من الجنوب بوست ايد امي يقطع رحت على المطار. شو بس باص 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 مثل ما بيحطوا هن كتاب باص باص. بخش انا البوست بوست بوست. يا مشحرين رايح انت رايح امريكا؟ طيب اعطينا جملة فيها webcam. هيدا webcam webcam webcam. هيدا webcam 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 webcam. ايه انا بس اوصل على امريكا على بوسطن تحتها. شو؟ على بوسطن. ليش في بوسطن تحتها بوسطن فوقها؟ بتجننا. مثل عندنا بالنبطية امي في بوسطن تحتها بوسطن فوقها. وين انت؟ لك اسمها بوسطن فيش تحتها فيش فوقها هناك. طب خلص حامشي على الاوتوستراد. بس شوف محل كمبيوترات. حفوت لعنده حقول له كمبيوتر عندك بالمحل؟ وبكام سعره؟ وبكام سعر الكمبيوتر؟ وبكام؟ وبكام؟ هلا هاي جملة وبكام اللي قلت لي اياها حطيتها؟ مش هي اللي بدك اياها امي؟ يا مشحرة انا. انا قالوا لي جاي خلفت حمار، بس انت really جحش، انت منك حمار. شو؟ really جحش جحش، انت جحش. شو really؟ شو اسمه؟ really really. شو really يعني؟ انا بعرف شو really. really really بالابوص really يعني. طب قولي لك اياها يا امي. ايه بس ما بدك تخليني اسافر على امريكا. لك روح الابر على امريكا، روح ده يعني بعرف انت ما معك خبر شيء شيء. تعالى اذا تجوزت هناك نقيها حلوة هيك ومهضومه، كون رجال معها، ما بدي وصيك، ما بدي اياك تكون جو جو كم كم جو جو كم كم. شو يعني امي جو جو كم كم؟ جو جو كم كم يعني روح روح تعا تعا، روح روح تعا تعا. بدي مثل ابو علي. طرطور يعني؟ ما في طرطور. مش طرطور، فحل. فحل مثل ابو علي. ها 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 خلص يروح يعني امي؟ روح نبه. امي؟ ايه مع الباسبور بس وين ال ticket؟ أنا بدي اسألك وين ال ticket؟